ديوان مستعمل سعره 150,000. السلام عليكم من سوق الجمعة. اليوم احنا جينا الاربعاء، اثاري الاربعاء يصفطون الغراض، والخميس والجمعة يعرضوهن للبيع. خلي اشوفكم اشنو عارضين. هسه حاليا عارضين الكاونترات بسعر مناسب، كاونترات مستعملة نفس ما جاي يشوفون. هاي الكاونترات كلها مستعملة بسعر جدا مناسب، 130 الوحدة على 130,000. ميز مال طعام انباع ب150. ال oven الواحد على 25 سعر ماله. شوفوا لي طابقين هم سعرها 60,000. حبيبي 55، 50، 45، 40، 35 وبيه مجال. وهاي المناسف على ايش قد اسعارها؟ 18 وعندي ب 14 وبيهم مجال. عندك 14. الله يرزقك ان شاء الله. حبيبي يرحم والديك. كراسي اصلية سعرهم على 8000 دينار، هذول كلهم سعرهم على 8000 دينار. 130 وبي مجال. قفلوا 200,000 فقط. شوفوا لي النظافة اللي بيه. طبلات الجدة سعرهن 125. ميز مال طعام سعره 110، يعني بيه مجال.